هاد الفليسات جبتهم لها باش غتصاوب بهم الباب. ولات خفيفه، ولات. المجيرات، قلت له ديري لي واحد اربعة المجيرات. هذا يتبدل، هذا يتبدل لانه الفوق يدير الكلاب ولا غير؟ لا، تحت انا يكون جيرات نحط. voilà الحباب، دابا جاو الناس، هما بادين. ها هو الباب ديالي ركب. coucou الحباب الزوينين، اش اخباركم؟ صحة ديالكم مزيان؟ الله يحفظكم ليا ويجيكم كاملين. ما عليكم، وشكرا على اخر فيديو. الصراحة الله اللي لقينا واحد les commentaires زوينين. voilà، نتوما بكيتونا. الصراحة الله حتى انا بكيت بزاف، على الرغم 20 يوم، ما عمري في حياتي قطعت خويا 20 يوم. وشكرا ساره، جمعاتنا رقصوا الراس وعزت نفسي شوية دارسه. voilà، كيف لقيتوني دابا انا في داري، بغيت نوريكم شنو كاين وعلاش تعطلت وبزاف ديال الحويجات غنشرح لكم. قبل ما نشرح لكم، كنبغي نشكر كل واحد فيكم الصراحة كيبغي عائلة الطاهري و les commentaires اللي فرحونا بزاف، الله يخليكم لينا واحد بواحد. انا عيطت على سفيان اليوم لانه اليوم عندي بزاف ديال الشغل، وقلت لسفيان الله يحفظك دابا حاول تجي، صافي تصالحنا، ولا قال لي صافي ماشي مشكل. جاي عندي يوقف مع واحد المعلميه غير يبدلوا لي الباب ديال الدار. انا نقلب الكاميرا وغنشرح لكم كلشي. اول حاجة باش نبدا لكم الخوت هي la clim. la clim بالنسبة لي في الاول كانت هنايا، وجا الاخ ديالي بادر وما عجبته الصراحة وبدلنا هنايا. داكشي علاش l'installation عاوتاني تحفرات كاملة هنايا باش تبدلات هنايا. وكيف شفتوا، غنخلي لكم هنايا التصويره، ها كيفاش كان هنايا وكيفاش دابا ولا. بالنسبة لهنايا، هاد العود عطى اكثر من هذا اللي كان. داكشي علاش تا كملوا تا هذا وعاوتاني عاودت كلشي. اللهم من الاول ندير داكشي اللي انا الصراحة مقتنعة به 100%، لا نسكن وعاوتاني نبدا نريب وداكشي. voilà les amis، راهما غاديين شوية بشويه. voilà الدار دابا مازال تعطلوا على الكوزينة لانه مازال كيكملوها، منين تجي غتركب في خطره. بالنسبة لهنا عاوتاني شنو دار؟ بالنسبة ل tête de lit، كانوا هنايا البريزات، كنت باغا نديرو هنايا. جا بادر قال لي لا، ما يجيش عاطي هنايا en face مع ال dressing وهذا، غيجي عاطي هنايا، وبدلوا لي l'installation ديال البريزات. داكشي علاش انا تعطلت، باش تجي en face هنايا مع المراية والمكياج ديالي وهذا. بالنسبة لهنا ال dressing، ها هو سفيان جا، بلاتي نحليه عاد نكمل لكم. ها محلوله، محلوله، ما دور السارو. سفيان ادخل، ما يكون المعلم، ادخل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. نفسي ما جيتش لعندك من شحال هادي. نفسنا. ايوا سيدي، جيتي في وقتك، ما خيبش ليا الصراحه. الله حبيبه، موح عليك، ما تسلمش، بيته معاك انا، الله يحفظك. Voilà، نكمل ليهم. دابا سفيان جا لانه يبدلوا لي هذا الباب، غيبدلوها لي. خديت هذيك الباب الواعر اللي فيها ثلاثة ديال السقطات، ما عندي مناش نخاف، ديال تركيا. هو قال لي ما نقدرش نكمل هذا الخشب حتى نشدوا البلاصة ديال الباب. دخلنا عليكم بالله، هي خدات الباب وانا مالي. انت مالك؟ دابا هي خدات الباب وانا مالي. ايوا اخويا، أنا مالي. اللي سلفك عطاك. عطاني ابتسامه. ايوا هي اللي قلتي في الفيديو ما تعطينيش. ما عطيتش. دابا سلفتيني ولا عطيتيني؟ لا، عطيتك، عطيتك. حلف بالله. لا، تنشوف حتى ترشق ليا، نشوف الفلوس تعطوني ولا لا، حتى ما تستاهليهمش. سفيان دابا انا الصراحة الله هاد الايامات خصكم، فهمتي، كتقاتل تسلف واللعيبات باش هو تكمل. واحد الحاجة خوتي، اللي داير الفيديو، هاد الفليسات جبتهم لها باش غتصاوب بهم الباب. قسم لك بالله ما بي على الفيديو. اقسم، قول اقسم بالله. والله ما على الفيديو. قول الله يطيرني اليوم قبل غدا. قسما بالله انا جايب لك هادو غادي تصاوب بهم الباب. وماشي يقطع الفيديو تقول لي. لا، ما نقولهاش، يلاه شد التليفون جيت وسي حمار. لا والله حتى كنقول الصراحه. اقسم بالله الفلوس هادو غنتي ها جوج ها. واه، شوف شوف، انا الباب. ها بلاتي، ماشي فاهمة. الباب انا تركب لي ب 3200 درهم، تركب بكل شيء 3200 درهم. قلت سفيان عندك شي 3200 درهم جيبها لي حتى نعطيها لك. دابا واش نقطع الفيديو تقول لي حتى هذا؟ اقسم لكم يمينا بالله خوتي، الا جايب النية ديالها غنقول لها صوب يوم الباب وبصحه وراحه، ما كاين لا فيديو لا حتى حاجه، والله. قول الله يمرضهم. وحلفت لك بالله ما ترديهم، اقسم بالله. ولات خفيفه، ولات خفيفه، ولات. هاد الحركة انا ما بقيتش نديرها. ناري نقص دابا، اللي نقص عليا شي حاجة كنفرح الصراحة الله. ودابا الباب ان شاء الله غادي تصوب، وانا جيت نشوف. اجي نكمل ليا، كمل ليا. دابا نشوفوا بلاش نقول لهم. هادشي اللي تزاد دابا شفتو انا خليت. ما ناري، الله يحفظك ليا، الله يسعدك. شدوا معاك. Voilà les amis، دابا انايا كنتسنى السيد يركب ليا الباب. على حساب هنايا، اجي نقول لكم، على حساب هنايا باش يكملوا ليا الخشب وهذا خاصو يشدوا العبار ديال الباب اللي غادي يجيب. ها هو جاي دابا 5، قال لي يجي المعلم يركبها ليا. هذه حاجة اللي مازال ما شفتوهاش. هما بادين في ال dressing دابا، نكمل لكم. Voilà. داري في البيبان هنايا مزيان blanc. غير الفوق، على حساب الفوق بغيت ندير داكشي ديال، قولي لي نتوما، داكشي ديال المناط وهذا ما يبانوش. بلاتي، باقي ما كملوش، خاصو يدير. مازال. يرجع. لا يرجع، سد هذاك، سدو. ايوا شفتي، غتولي تجبد شي حاجة تعيط ليا لوصف. لا لا، صافي، هذيك دابا بادين ليا في ال dressing. اجيو تشوفوا هنايا. هي c'est magnifique، الله يسرع عليكم. هنايا خليته طويل بحال هكا، الجليلبات والقفيطنات وداكشي. هنايا تا هو ما يديرش les étagères على حساب المونطوات والقميجات وهذا. المجيرات، قلت له ديري واحد اربعة د المجيرات. دابا صوبت هاد la partie اخوتي، صوبتها ليها، وهاد la partie غادي نحط فيها انا حوايجي هنا فين غنحط داكشي ديالي وهاد الشيء، وهي صوبت هنا فين نحط الجلالب وال costume. وكلشي ديالك. انت عارفني انا ماشي بحالك، منين قلت لك على البيت وانت بسرت عليا البيت. يا اسكت. بالنسبة لهاد البلاصة كنت في الاول l'idée اللي دايرة انايا في بالي هو غندير بحال هكا واحد ال bibliothèque فيها المجيرات، داكشي ديال الخواتم، داكشي ديال les montres، داكشي اللي كيديروا، mais انا les bijoux. اه. les bijoux. Les bijoux، شنو les montres هما؟ مكانات. مكانات. les bijoux هما كلشي. Les bijoux هو كلشي. Voilà، انا هنايا بدر منين جا، صراحة الله كلشي بالافكار ديال بدر. هنايا قال لي غادي يكون واحد ال fauteuil غادي تجلس باش دير فيه تلبس. تلبس داكشي ديالك. وتكون خاميه هنايا. المهم هادشي باقي ما كملش. تحت الفوق خاصها تكون شي واحد اللعيبة كتكون نازله بحال هكا وكيكون فيها خارجين اربعة ديال لانه ال dressing خاصو واحد يكون فيه هي كتكون. وهذوك ديال شنو قال؟ Les bijoux. Les bijoux. الكليمه، كثير plan. الكليمه هنايا. عرفتي في الاول علاش انا عرفتي درت الخدمة معاود، ولكن الحمد لله هذا كانوا لصقوه ليا كاع هنايا وجاو عاوتاني كحزوه، فهمتوا؟ وها هما هادو عاوتاني بدوهم كانوا هنايا. بالنسبة les bijoux les amis، هنايا غادي يكون قبالت هنايا يكون يدير لي واحد ال bibliothèque هنايا زوينه. يدار فيها الماكياج. يدار فيها الماكياج، يدار فيها دوك اللعيبات. شي مازال ان شاء الله تكمل كلشي. دابا قال لي ان شاء الله ما تكمل دارك كاملة حتى النص ديال رمضان، هادشي اللي قال. وبالنسبة للمرايات تكون مراية هنايا ان شاء الله. لداخل. ديرنا اخوتي واحد ومرايه هنايا. ديرنا واحد العراضه تكون واعرة. والله تا عراضه دايزه الكلام، يا ربي جيب التيسير. اجي نقول لك صافي. بالنسبة لل toilettes les amis، حاشاكم، هذا يتبدل، هذا يتبدل لانه جاني كبير والطواليت عندي صغيره، غيتبدل. راه دافعه انا la commande، ما شاء الله يجي واحد الحاجة اللي زوينة بالافكار حتى هي ديال بدر هنايا. لا لا، قول بالنسبة لك الطواليت فين ندخلوا بعدا نديروا نقضيو الغرض، قولي. بالنسبة لهنايا. انا ما بغيتش يوجد، انا ما فهمتش علاش باقي. لا مازال ما بغيتش انت الاول ديرها، انا ان شاء الله ندير الشنا. انا اللي غندير إن شاء الله. هنايا يكون مسدود، وهنايا انتم شفتوا، ندير ديكورات هنايا بهاد الضويوات والعيبات. فوق يدير الكلاب ولا غير؟ لا لا، تحت هنايا يكون جي غتنحط papier hygiénique، الشامبوان والعيبات ديال. يلا اجيو معايا، صافي هادشي اللي كاين. La cuisine، la cuisine باقي مازال. La commande مازال ما دخلات. صافي، دابا كنتسناو المعلم يركب ليا الباب. سفيان وقف معايا، غادي يوقف مع المعلم يصوب ليا الباب. انا نوقع، ها انتم شهدوا باش لا حلت فما الخطرة الجايه. انا مع المية، هي غتمشي دير داكشي اللي غدير وانا غنبقى واقف لها مع المعلم نصاوب لها الباب. الصراحة الله راه حتى حاجة ما سهله، وحق لا اله الا الله. هادشي راه هنا هذا ترد هنايا. المهم هو قال لي شوف بال finition بكلشي نص ديال رمضان يكون كلشي ساهل. انا في هذا الفيديو كنقول ان شاء الله العيد، العيد، العيد ياك؟ العيد ان شاء الله. العيد ان شاء الله، نهار العيد ملي يسالي رمضان، نهار الاول العيد غادي انا عندي العراضه les amis. شنو عندك؟ شنو؟ هادو الكماله ديال هادشي حيت غادي يكمل ليا. ولكن ما كامل هنا. لا، ديك تما ال bibliothèque، ويلي ويلي شنو يكون، ما شاء الله تبارك الله الصلاة عندي. ان شاء الله. Voilà، هادشي كاين الخوت، خليكم معنا بما جا المعلم. كل حب لكم. Voilà الحباب، دابا جاو الناس، هما بادين في الباب تبدل. ودابا خليكم معنا حتى نديروها نوريها لكم surprise. ها هو الباب ديالي ركب. دابا ما كيف قلت لكم، دابا ملي ركب الباب عاد يقدر يشوف l'espace اللي يصوب بها، يكمل بها ال dressing. هنايا شي يقولوا لهذا، هذا السي محمد ال bardage هنايا من وهنايا وهنا الخوت اللور ديالو. صراحة باب زوين، هو عطاني les choix ديال بزاف د البيبان، وكاين اختاريت هذا مع العائلة ديالي، وهذا الاكثرية اختاروا هذا، هذا عجبني. ايوا هذا ما كان.